السلام عليكم خاوتي خواتاتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وانتم تشوفوا في la vidéo تاع نهار اليوم. نرحب بكم فيديو جديد على حساب خاطركم وعلى حساب الطلب تاعكم. ان شاء الله اليوم vidéo spécial عند moule النحاس اللي طلبتوه بزاف في التعاليق، وكما قلت لكم الحاجة اللي نقدر عليها محال نتاخر على خواتاتي. ان شاء الله تعجبكم الجولة تاع نهار اليوم، قعدوا معايا حتى لاخر الفيديو باش نشوفوا exactement المحل وين جاي. وما تنساوليش surtout خواتاتي على التعب، يعني حق الشقوه برك j'aime la vidéo، كثروا لي الجامات هكا باش نقدر دائما نلحق لكم. راكم تشوفوا السهم، راني هنا في دروج تاع كتشاوه، السهم هذاك ندخلوا في القواس اللي جاينا à droite. اقعدوا معايا نوصلكم حتى لباب المحل ونقول لكم فرجه ممتعة. شوفوا هنا انا طالعين في القواس كيما وريت لكم دوكا من كتشاوه، القواس اللي جايين à droite. دوك نقول لكم واش مزنيقه اللي تلقاو فيها moule النحاس. voilà شوفوا هنا ماشي زنيقه الاولى، سمحوا لي parce que الغاشي بزاف. شوفوا ماشي زنيقه هذه هكا شوية ضيقه، لا لا هذه لا لا، نزيدوا نمشوا شوية حتى نلقاو زنيقه الواسعة. دوك نوري لكم باش تاخذوا un repère. voilà هي تمشوا شوية من الفوق لهنا، يعني ماشي بزاف بصح بصح تبعوا برك. قلت لكم ماشي زنيقه الاولى، دوك نشوفوا واش مزنيقه نقول لكم. شوفوا كاين الزنيقه هذه لا لا هكا، هذه تاني، هذه ال deuxième لا لا، دوك نوري لكم. voilà الزنيقه صافي، الزنيقه ال troisième باش تاخذوا un repère كي تلحقوا لهذا اللي يبيع هذا الطبق تاع العروسة et tout هذا، خذوه un repère. هنايا زنيقه تاع النحاس، هذا خذوه un repère. voilà moule النحاس هاولي. voilà شوفوا خواتاتي كيما وريت لكم الزنيقه رانا دخلنا، هذا هو moule النحاس. شوفوا كيما وعدتكم vidéo spécial، راهو عندهم زوج حوانت تلقاوهم مصطالي كلش هنا برا، وعنده المحل deuxième. دوك نروح نوري لكم exactement كيما المحابس هكا كل حاجة وسومتها. شوفوا كاين تاع 830، كاين 580 الف، كل حاجة والسومه ديالها. voilà كاين البقارش ثاني كل حاجة و la dimension تاعها، كل واحدة وحاجه و le prix تاعها. كيما هكا الكبير صح اخويا، هنايا هذا الكبير هذاك 850 الف، هنا على حسب كل حاجة 490، هذاك 630. المحابس منين كاين le prix حتى لمن؟ المحابس اختي la taille moyenne اللي يديهم في العراس يبداو من 330 كيما voilà حتى 830، حتى لتاع 800، وفي التاريخ كاين و30، كاين في الابيض وكاين في الاصفر وكاين في الاحمر. هام هادو كل حاجة في غير نحاس، كل حاجة في غير نحاس. وكاين اللي يجي ثقيل اللي يجي خفيف، كاين جديد كاين قديم، كاين اللي يجي moule تاع ماشينه، كاين اللي يجي منقوش باليد، كاين اللي يجي باليد ورجل هو تاع الحمام، واللي يجي ما فيه لا يد لا رجل هذاك تاع المقروط اللي يدوه، تاع المقروط اللي يدوه. صافي اللي ما فيهش رجل هو اللي يدوه فيه تاع المقروط، واللي فيه رجل تاع الحمام، رجل تاع الحمام باش يدوز الماء من الشتاء. الله يبارك، معلومة انا نكتشفها. شوفوا كاين حتى الصغير كامل، الصغير كامل هذا كاين دوكا ولاو دوكا اختي مع العراس، دوكا اللي يجي باليد ورجل ولا العروسة كي تخرج في الصديره تاعها، ولا كاين اللي يعمروا فيه الورد، كاين اللي يديروا فيه les dragées، كاين اللي يديروا فيه بوقالات، كل وحده واش تخيل. كاين هكا طواجن، هذوك الطواجن اختي كاين هذاك كيما يديروا فيه، هذا كاين يحطوا فيه طمينه، ولا كاين يديروا فيه les gâteaux. d'accord كيما هذا 490 الف، كاين 380. قال لكم يدير التوصيل كامل les ولاية. نخلي لكم دوك تجوز في l'écran numéro تاع تليفون و la page باش تشوفوا، تدخلوا تشوفوا les modèles تاعكم، وكي تكومونديو تعيطوا للتليفون هذاك ولا تبعثوا لهم في ميسنجر. ولا كاين ال numéro هذاك في واتساب ولا فايبر، فيه فايبر الله اعلم فيه فايبر. voilà هكا باش هكا تقدروا تدخلوا وتكومونديو. هادو ما هنا المهراز 490، كاين 580 على حساب، وكاين هكذا ثاني هذا اللي يجوا شوية صغار، وكاين les anciens ثاني. اني شوف هكا هكا قديم في المغارس كامل اللي كاين. هادو ما وشنو؟ هادو فوانيس، فوانيس تاع النحاس، يبداو الصغار كامل يبداو ب 95000 حتى الكبير هذيك اللي راهي كدير 330. واللي في وسط الصفراء كامل دير 125، واللي يجي فيها الاحمر دير 135. الله يبارك. وكاين حتى الكبار اختي راهم الهيك. حتى الكبار. راهم اللي في la taille moyenne، ومن بعد كاينه voilà هادو كاين. عندكم السني كيما الابيض. السني هذاك ودي تاع زمان هذاك معاود نشدو اختي، هذاك دار 14. وتشللوا؟ لا en général حنا درت شوية اختي، كاين واحد l'atelier اللي نخدموا معاه. اللي تخدموا معاه. en général بالك sauf un client عنده حاجة صفراء شراها وحب يرجعها بيضاء، حنا بيضاء شو تبعتوها. d'accord. هذيك الصغيرة دارت 719 voilà. هذاك فيه 75 سنتيم. d'accord. والكبيرة كامل؟ الكبير كامل هذاك 34. وعنده شوف كل حاجة تاع زمان. هاوليك كاين سنيوه تاع الديول شحال دارت؟ هكا 460. 460 الف. كاين اللي يدوهم، كاين اللي يحبوهم هكذا اختي يجوا direct حموره. ويخدموا عليهم ديول direct، وكاين اللي يقول لك لا دير لي تقصدير فيهم. voilà التقصدير تولي la couleur هكذا كيما تاع تولي كيما هذه، هذيك باش تولي ما تلصقش. d'accord. الله يبارك. هادو ما تاع الشمع. voilà 145 75. هذه une cloche. هذيك une cloche. voilà هذه 150. وكاين هادوك les chandeliers شفتيهم دوكا تاع l'importation، عندنا ثاني les chandeliers local. هادو ما تبسي العشاوات. العشاوات تاع زمان، وكاين واحد مغربي هذا هكا 730 الف. كاين بيوضه. هادوك يتشدوا. هادو تاع يتشدوا. d'accord. عنده هادو تاع اللي حكموا هادوك السني، كاين الكبير كامل وكاين على حسب السنيوات تاعكم. كاين voilà شوفوا الله يبارك. هكا 680. شوف هذا الواش يستعمل؟ هذاك les décorations. décoration voilà. هذاك صغير، وكاين اللي قدامه juste وراه كبير ثاني. كبير عليه هذا 890. هذاك داخل محطوط. d'accord دوك نشوفوه في كاين كاين les appliques locales، كاين les وهذا شحال؟ هادوما. كاين هذا الصفر هذا local. هذا porte-gâteau. هذاك ثاني شباب. هذاك local ancien شوية هذا. هذا كاين شحال دار هذا؟ دار 18. هذاك قديم. شحال دار هذاك تاع ال local؟ هذاك دار في 430. هذاك 430 هاوليك. voilà. وكاين هدايا في ال doré. voilà هذا المحل تاعهم deuxième. سنيوات هكا شوفوا. هذا دار 1,670,000 سنيوه. 1,670,000. 1,670,000 ياك هذه. هذيك 1,670,000. voilà. ثقيلة. هذه يا veilleuse. الفانوس الكبير. لا فانوس. واش يجي باش يشعل داخل؟ هما يديروا له. فيها ضو كلش. d'accord تبان لك ما يديروا شمعة ولا. شوفوا كاين هذا شحال شباب هكا 2,900,000، وكاين صغير عليه. هذا سميت على عاصمة، هذا حنا زدنا له ال motif هذاك. هذاك سنين مخدوم هنا، هذا تاع Alger. الله يبارك. هذا هو تاع Alger، سنين تاع Alger. تاع Alger oui. كاين هذوك اللي يجوا فيهم من تحت الفنجان وكلش، هذوك تاع قسنطينه. تاع قسنطينه. هذا عاصمة. وهكا بالرجلين. هذوك بالرجلين اختي هذيك دير 790. 790. même البيوضه بزاف شابين متحوفين. هادو ما اختي تاع قاعدات على المطرح. وشنو l'option اللي فيهم زيادة هذه؟ c'est que هذه رجلها dévissée وهذيك رجلها جاية لاصقه. d'accord. هذاك هكا 790,000. هذا اللي يغسلوا فيه. هذيك الوضايه. هذه اللي يغسلوا فيه يديهم et tout. هكا شحال دارت؟ هذيك دارت يوسف شحال دارت الوضايه هذه؟ هذيك اللي ممسوحة كامل. الوضايه 950,000. هذا وشنو؟ هذا stand cache-pot كبير. هذا وجدنا كاين اللي يحط cache-pot oui عنده فيروندا واسعة ولا دخله تاع اوتيل ولا دخله، المهم تما في بلاصة واسعة. voilà هكا دار 19 و 60. en général يمشوا بالزوج. d'accord. هادو هما هكا تاع les appliques كيشبهوا الفانوس. Voilà. الله يبارك. تشوفوا حاجة هذاك تاع العروسة، هذيك هي العماريه. العماريه كل مخدومة كاع بالنحاس. هذيك نحاس وحطب، هذيك نحاس وحطب. نحاس وحطب. شوفوا كيفاش مخدومة هكا، تكروها ولا للبيع؟ شحال دارت هكا؟ هذيك دارت 15 مليون. الله يبارك. هذا coffre ancien modèle 530,000. والسنيوات كاين بزاف le choix. Voilà، وعندكم نتوما و le choix تاعكم، تما السومه تتبدل من الحاجة لحاجة، من modèle ل modèle، و la dimension bien sûr. هذه 255,000. نعم، هذيك ال diamètre تاعها 40 سنتيمتر. 40 سنتيمتر. شوفوا العود. الله يبارك. هذا هو المحل. هذا تبسيل العشاوات الكبير. شحال دار تبسيل العشاوات الكبير هذاك جديد ابي يوسف الاحمر؟ 19 18. الله يبارك. يبارك فيك. هذا lustre، هذا شحال دار هكا؟ تاع ماليه déjà. شوفوا هذا راهو محكوك وكلش راهو. هاوليك النحاس كي يتحك هاوليك. هذه الحاجة المليحه اللي في النحاس، اللي مليحة دائما تعاود ت renouveler، يقعد toujours جديد. Voilà، هادو هما les dimensions تاع المحابس اللي عنده والانواع اللي عنده. الله يبارك. صافي كيخدمهم هنا، يخدم لا هو وشو يخدم هنا. كاين حوايج نجيبوهم، كاين حوايج نخدموهم من لهنا. D'accord. كل حاجة وكيفاش. الله يبارك. Voilà، وهذا يا خواتاتي اللي عنده حاجة قديمة يتو حاجة يحب ي réparer ها، كاين هدايا اللي هنايا يشلل en même temps يخدم. هدايا كيما كنتو تحوسوا يشلل en même temps يخدم. عندكم حاجة تحبيتو ت renouveler وها. وهذه هي la vidéo تاع اليوم، ان شاء الله تكون نالت اعجابكم، واستناوني في فيديوهات لاحقة باذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله.